فاهمه. فاير فاير تاير فاير فاير تاير دب ما يفهم يا الربع يبط طفايه حريق ما يصير نفس تاير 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 بيحترق عنده وقفنا على الطريق ولا يدري يبي طفايه يوسف تعرف اني ولا يدري لحن راقد طالب قلبي راقد مساعة وقفه ولا راقد ولا يدري وش السالفه كلها رايحه انا عيش شوف انكسر لا الناس اله الا الله عيش الحال يا ما يبلع طفايتك بس تديم الطف جيب ما في هذا طفايه استاذ هذا طفايه وقف سياره طفايه ما فيه هذا طفايه لا لا احنا متجهين على طريق الكويت ولا يدري هذا الاخ ونوقف فيه ونوقف فيه زي ما تلقى السياره كامله نقول له وقف يمشي وقف وقفنا بالغصب والله